على حب الحسن والحسين الثانية بأعلى أصواتكم. لتعجيل الظهور لظهور صاحب العصر والزمان ليملئ الأرض قسطا وعدلا بعدما ملئت ظلما وجورا. الثالثة بأعلى الأصوات. نبي براء الله نورا تحت عرشه وما كل شيء في الخليقة يوجد ولو لم يكن في صلب آدم مودعا لما قيل قدما للملائكة اسجدوا. يتساءل البعض ويقولون لماذا لا تذكرون الإمام الحسن بكثر ما تذكرون الإمام الحسين؟ عندي معنى قصيدة. يا راية فخر ترف على الكون، يا وترف على الكون، ويا كلمة حسن بيها الحمية نحبك وليحب الطاعة مجنون، نحبك وليحب الطاعة مجنون. إذا مسموح أحكي الكل شبيه لا مانع بمحبتنا ليلوم، لا مانع بمحبتنا ليلوم، وكفر قالوا علينا الناس فيها تذكرون الحسين بكل الأوقات، تذكرون الحسين تذكرون الحسين بكل الأيام. إيش عجب ذكر الحسن عدكم شوية، نعم عدنا فرق بالحسن وحسين، نعم عدنا فرق بالحسن وحسين، فرق باليوم عدنا وهاي حماي الحما يا حسين لو صار الحسن يركض يقل انت ابتلية، لذلك نوصل نسلم على حسين الحسن يا واقف، الحسن يوقف يرد لنا التحية وزيدك وزيدك لو تريد، وزيدك لو تريد من الشعبية. الحسن قائد، الحسن قائد